كندا خصوصا للمشاركة في مؤتمر ميمون المولد ولتدشين كتب شيخ الإسلام الحديثة التي تم طبعها. الآن أدعو فضيلة الأستاذ الدكتور أحمد بدرة المحترم لإلقاء كلمته المباركة، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. فاسمحوا لي بداية أن أشكر لكم وأن أشكر البروفيسور الدكتور الشيخ حسن القادري على حسن الضيافة والحفاوة، هو وسائر أهل هذه المنظمة التي لها الأيادي البيضاء في هذا البلد الكريم. ثم أقول شيئا من الشعر: بباكستان يرتفع الدوي، بهذا الشهر قد ولد النبي، ومن كندا أنا العربي آت، بملقاكم فؤادي اليوم حي، وأرسلني إليكم من هواكم محمد طاهر القادري. مولانا صاحب الإسلام، مولانا شيخ الإسلام حفظه أيده ورعاه الله، مؤسس منهاج القرآن الدولي الذي يضم فروعا في أكثر من 90 دولة، والمشرف على جامعة المنهاج بلاهور وجمعية المنهاج التعليمية التي أنشأت مئات المدارس والكليات، كما أنشأت مؤسسة المنهاج للرعاية الاجتماعية، وقد ألف الكتب الكثيرة كما ترون باللغات الثلاث، وترجمت إلى لغات عالمية أخرى، وألقى أكثر من 7000 من المحاضرات المسجلة بمختلف القارات وفي مختلف المجالات على موضوعات شتى، وألف موسوعات متخصصة، ونظم مؤتمرات عالمية، ووضع نظاما للتربية الأخلاقية والروحية، وقدم إسهامات بارزة في مجال مكافحة التطرف والإرهاب المنبوذ. لا شك في أن الأمة الإسلامية شهدت في القرن الحاضر تحديات فكرية وحضارية غير مسبوقة بفعل الغزو الثقافي الغربي وتقدم العلوم الحديثة، مما ولد لدى بعض العقول وهم عجز الإسلام عن تقديم الحلول الواقعية لمشكلات العصر. وفي ظل هذا الاضطراب الفكري، وأرى شخصية مولانا شيخ الإسلام حفظه أيده ورعاه الله البروفيسور الدكتور محمد طاهر القادري مجددا معالجا جامعا بين فقه النصوص ووعي الواقع، مستطيعا أن يبين عالمية القرآن وشمولية السنة، مقدما رؤية متوازنة مستوعبة للثوابت الإسلامية، وتتعامل بحكمة مع معطيات الحداثة. فكان له إسهام بلغ في إحياء مقاصد الشريعة ودحض التأويلات الباطلة. واسمحوا لي بهذا الوقت القصير أن أدخل إلى كتابين استوقفاني: كتاب تفسير الفاتحة، تفسير سورة الفاتحة، الذي تكلم فيه على الفوائد العقدية والفقهية والتعبدية والإعرابية والبلاغية والفكرية والتربوية والخلقية،
ومنه إلى الكتاب الذي هو في شرح آية من 4 كلمات: إياك نعبد وإياك نستعين. وإياك نستعين، هذا الكتاب نرى فيه كيف تكلم على أعماق النحو وأعماق البلاغة، كيف التقديم والتأخير والضمير المتصل والضمير المنفصل، وما فائدة كل هذا، معطيا حلا لمشكلة كانت تسبب أخطارا وتطرفا وإرهابا منبوذا بين الناس، حيث يفسر ما معنى العبادة، ما معنى الاستعانة، فعلم أن العبادة هي أقصى غاية الخشوع والخضوع، وليس معناها مجرد الاستعانة والاستغاثة والتبرك والاستشفاع برسول الله صلى الله عليه وسلم. فضحض شبهة من يكفر الأمة بسبب التوسل والتبرك والاستعانة والاستغاثة، وبين هناك استعانة خاصة بالله تبارك وتعالى وهي خلق العون، وهناك استعانة نستطيع أن نطلبها من العبد وهي أن نطلب من الله تبارك وتعالى أن يخلق في هذا العبد الكسب. فانظروا كيف دحض هذه الشبهة بهذه الآية وبهذه الكلمات، فجنب الأمة ما أصابتها من الوقوع في تكفير وفي تضليل وفي تفسير. جزاه الله عنا كل خير في هذه المسألة وفي غيرها وفي شبيهاتها. سبحان الله، لن أطيل، الوقت قصير، ولو أردنا أن نتكلم لطال بنا الحديث، لكن ختاما أريد حقيقة أن أجدد آيات الشكر وآيات التقدير من كل قلبي على كل الحفاوة التي استقبلتني من المطار إلى الآن في مأدبة المولد، في جامعة المنهاج، في الزيارات جميعا لن أحصيها لكم، هذه الزيارات وهذه الحفاوة وهذا التكريم. وأخص بالذكر كل شخص هو من قادة هذه المنظمة، كل أفراد هذه المنظمة، وعلى رأسها رئيس مجلسها الأعلى الدكتور البروفيسور الشيخ حسن القادري. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.